أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين دعوة نوح قازكرنا نو عليه السلام ودعا نوح قومه نو عليه السلام قوم خوغازكر ببال خدا عز وجل واجتهد في النصيحة اذ نصيحة كرنا لقوم خد برخبتي قال قوت يا قوم اي قوم من اني لكم نذير مبين بيقمان از جوارا هشيار ويرجيك ويارجيك أن اشكرم الله عبادة خدا عز وجل بكن واتقوه وج خدا عز وجل بطرسن هيج امر نهي خدا عز وجل بمينن واطيعوني وبيام بكن اطعام بكن يغفر لكم من ذنوبكم داغو خدا عز وجل قنه وعفو بك ويؤخركم داغو جيانا وحياتا ودرج بك الى اجل مسمى ببال اجلك معلوم و ببال معلوم ف. ان اجل الله بيغمان اجل خدا عز وجل أو وقت گو خدا عز وجل تعيين إذا جاء دم لا يؤخرو ناي بها لو كنتم تعلمون أجروا بزانيانا وي ببال إيماننا و ببال طاعتو عبادتنا وي عجلة كربانا وكان الله حبس عنهم المطر خدا عز وجل لا باران جوا حبسكر باران لسر بارانت وغضب عليهم وغضب خلصر سرواكر وقل الحرث زرعة تشاندنيا وكيمبو وقل النسل زرية أولاد وكيمبو فقال نوح نوح عليه السلام قلت يا قومي أي قوم من إن آمنتم أجل باوري بخدا عز وجل بين رضي عنكم الله خدع عز وجل راضي وزال هذا العذاب أب ويجسر وجسر ويجسر وجسر وزال ببي وأرسل عليكم الأمطار خدا عز وجل وباران بسر ودبشيني وبارك لكم في الرزق وبركة بخير رزقي ودا والأولاد وأولاد زارون ودا ودعا نوح قومه الى الله نوح عليه السلام غازي قوم فكره ببال خدا عز وجل فا وقال لهم اجوار قوت الا تعرفون الله ما قين خدا عز وجل لنا سناكن هذه ايات الله حولكم أبِنها آيات خدا عز وجل الا تنظرون اليها ما قين وائةُ دليلنا ميزن ألا تنظرون إلى السماء ما قين العاصمان ناميزن والأرض ما العرض ناميزن؟ ألا تنظرون إلى الشمس ما لطاب والقمر ما والهيب ناميزن؟ من خلق السماوات كعاصم خلق عندنا آفراننا وجعل القمر فيهن نورا وهيف (دع دا دجرانديا نور جرانديا روناهي) وجعل الشمس سراجا وطابجي جرانديا جرا جرانديا روناهي ومن خلقكم كون خلقنا كون افراندنا وجعل لكم الارض بساطا وعرج ورا راس كريا ولكن قوم نوح لم يعقلوا ولكن قوم نوح عليه السلام عقلنا نجر ولكن قوم نوح ولكن قوم نوح عليه السلام لم يؤمنوا بوريج خدع عز وجل نان بل إذا دعاهم نوح إلى الله بل كذا ما عليه السلام غازي واذكر ببال خدا عز وجل جعلوا أصابعهم في آذانهم بيتيك تلينه تلين وكيف يفهم من لا يسمع انسان ويشاوي فين بك وكيف يسمع ويشاف سحبك ويشاف حسبك من لا يريد ان يسمع او انسان نخوازي حزبك دعاء نوح دعاء نوح عليه السلام واجتهد نوح كثيرا نوح عليه السلام لك خبتي وبقي يدعو قومه زمنا طويلا وزمانك كدريش ما قومي خجاز ذكر بل خدا عز وجل ما كس نوح في قومه نو عليه السلام ناف قوم خدا ما سكني ألف سنة هزار صالي إلا خمسين عاما جبلي بينجي صالي يعني نحصد بينجي صالي ناف قومي خدا سكني يدعوهم الى الله وغازي وذكر ببال خدا عز وجل ولكن قوم نوح لم يؤمنوا ولكن قوم نوح عليه السلام باورب خدا عز وجل نان ولم يتركوا عباده الاصنام وعباده بارستيا بوت صنمة اتركن ولم يرجعوا الى الله ونبا ببال خدا عز وجل فإلى متى ينتظر نوح حتى كنجي نو عليه السلام ويبسكني إلى متى يرى فساد الأرض حيا كنجي وفساد وخرابية لسر وعرض ببينه؟ إلى متى يرى الحجارة تعبد حيا كنجي ببينه قش عبادة كرن إلى متى يرى الناس حيا كنجي وإنسانا ببينه يأكلون رزق الله ورزق خدا عز وجل دخن ويعبدون غيره وجبل خدا عز وجل غير خدا عز وجل راش نقدر عبادة دكن لماذا لا يغضب نوح جبرت شنو عليه السلام عاجز نبي نوي غزبي إنه صبر صبرا محقق وي صبر كشان صبرا صبر غو لم يصبر أحد مثله كسدي ميناوي بقاسي وي صبر نكشان دي. ألف سنة هزار صالي إلا خمسين عاما جبلي بينجي صالي يعني نصدو بينجي صالي صبر كشان دي. الله أكبر الله أكبر وقد أوحى الله إلى نوح محقق خدع عز وجل وحي شيان نوح عليه السلام أنه لن يؤمن من قومك محقق جقومة كسبا ولينايني إلا أنجق من قد آمن أو مَرَوْجُ غوبا جبلي دي إدي باوري وقال قوم نوح قوم نوح عليه السلام قوت لما دعاهم نوح مرة أخرى كِذَا ما نوح عليه السلام جارك دي غازي وأقرب الخدا عز وجل، إيمان يا نوح أي نوح قد جادلتنا محققت بمرة مجادلة كر فكسرت جدالنا تمجادلا خوجي فركر تجلك بمرة مجادلة فاتنا جمر بينا بما تعيدنا أو عذاب غوتا جمرا تسوس سوسبيدا بوما إن كنت من الصادقين تج إنسان رصبي. وغضب نوح لله جبوني خدا عز وجل نوح عليه السلام هذا غزبي وعاجز بو ويئس من هؤلاء إيمان آنيتنا وإنسان كافر بهيبيبو. وقال وها كَرْ اللهم يا ربي لا تترك على الارض تسروي علينا نَهِلًا احدا من الكافرين يكج انسان كافر. السفينه جمي كشتيانو عليه السلام فاجاب الله دعوه نوح خدع عز وجل دعان عليه السلام قبولكر واراد خاص أن يغرق قومه قوم نوح عليه السلام دافيد غرق بك بخنقيني ولكن الله ولكن خدا عز وجل يريد كذلك بفيئا وايد خاست أن ينجو نوح ونوح عليه السلام خلاص ببه والمؤمنون وإنسان قباوري بيانين فأمر نوحا خدا عز وجل أمر نوح عليه السلام كر أن يصنع سفينة كبيرة غو غمي ايكام ازن چيبك وبدا نوح يصنع سفينه كبيره نو عليه سلام دس بچيكرنا غمي مظنكر مازنكر ورائه قومه في هذا الشغل قومي وي اوديتينغ وبد في اشي هدا دو خبات فوجدوا شغلا واجي عيشوا شغل شغلقت وَصَارُوا يسخرون منه وغريان حنك خوا تنازه ما هذا يا نوح اي من متى صرت نجارا جكنجي با نجارت غرياي مَرَنْغُوسٍ اما كنا نقول لك ما قيم مشتر ندقو لا تجلس إلى هؤلاء الأراذل لجنب إنسان رزيل يكيم يرب نرنا ولكنك ما سمعت كلامنا ولكن تجهدريا خبردان ما اشْتَغَالِيَنْ منكر وجلست إلى النجارين وتلجم إنسان النجار يا مرانجوز رونشتي والحدادين ولجم حدادة يهوستاي فصرت نَجَارًا تِجَارِيًا نَجَارَ غِرَاي مرنقوس وَأَيْنَ تَمْشِي هَذِهِ السَّفِينَةُ يَا نُوحُ أَيُّ نُوحٍ أَفْجَمِيعَهَا بالكوب مَشِي إِنَّ أَمْرَكَ كُلَّهُ عَجَبٌ مُحَقَّقَ عِيشَةِ تَف عَجِيبٌ غَرِيبٌ أَتَمْشِي هَذِهِ فِي الرَّمْلِ مَا أَفْجَمِيعَهَا وَيَسْلُقُ بمشي ام تصعد الجبل يعني بلنببي ببي البحر من هنا بعيد جدا بحر جفيدري بردوره هل تحملها الجن ما قين جنو جن وي ام تجرها السيران يعني قاوي وي جميا بكشين وي وكان نوح يسمع كل ذلك نوح عليه السلام تبكى وعتابها تبكى وجدتها وتنازح هناك هناك سحذكر ويصبر صبر دِكْشَانُ وقد سمع أشد من هذا جذع ناكي يد يدجوار ترجي سحكربو فصبر وصبر كشان دبو. ولكنه كان يقول ولكن عليه السلام وهاد لهم جقوم يخور أحيانا جارنا إن تسخروا منا أجر ونحنك وتنازي خب ما فإنا نسخر منكم مهاق أمجي محنك وتنازي خب كما تسخرون حنك تناز خب